الوغ عدنا مرة أخرى. في هاد ليكزيرسيس 4 عندنا مينوري. نشوفو سي كوا في دير اف اون فونكسيون مينوري. درنا المرة اللي فاتت اف مينوري. اف مينوري باغ اكزومبل بزيرو، سا فو دير كو اف دو اكس كبر من زيرو. اف مينوري باغ 5 كاين اف دو اكس كبر من 5. هذا هو المعنى ديال مينوري. مينوري كتعني بأن اف دو اكس كبر من داك العدد. نبداو بروميي اكزومبل. الوغ بروميي اكزومبل قالك حتى هنا sur R نفس الشيء. montre que f est minoré sur R. Le premier cas, f de x est 2x, elle a x au carré plus 1. Donc la question est à montrer que f est minoré par moins 1. نديرو قلنا لا ديفيرونس، غير هنا لا ديفيرونس غنبقاو نلقاوها بوزيتيف، ملي كيكون مينوري نبقاو نلقاوها لا ديفيرونس بوزيتيف. ولكن حنا شنو غنديرو؟ شنو معنات بعدها؟ شنو اف مينوري باغ موان 1؟ قلنا نديرو لا ديفيرونس، ضروري يدير بحال هكا لا ديفيرونس اف دو اكس موان 1. اف دو اكس غتنقص من هاد العدد وتشوف هادشي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. ماشي نيسيسيرمون نديرو لا ديفيرونس، هو ملي كتكون الكاسر ولا شي حاجه ما فيهاش الغسيل من الاحسن ندير لا ديفيرونس، هي السهله وندير ليتود دو سين هي اللي تقريبا توجور خدامه. ونعوضو اف دو اكس. دابا اف دو اكس هي 2 على اكس او كاري بلس 1. شنو عطيني هنا؟ واحد المقامات 2 بلس اكس او كاري بلس 1 على اكس او كاري بلس 1. شنو غتعطيني؟ غتعطيني هي اكس او كاري بلس 2 قلنا نبدلو الترتيب دائما على اكس او كاري بلس 1. شنو غتعطيني؟ الفوق كنلاحظ ملاحظة بسيطة بأن الفوق عندي ايدونتيتي روماركابل هي اكس بلس 1 و 2 او كاري، والتحت عندي اكس او كاري بلس 1. وقلنا دابا ملي كنديرو لا ديفيرونس شنو خاصنا نديرو من بعد؟ خاصنا نشوفو لو سين، خاصنا نشوفو الاشاره ديال هادشي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، واش موجب ولا سالب. هذا هو المعنى ديال لو سين. راه شنو لقينا اكس بلس 1 و 2 او كاري، وهنا لقينا اكس او كاري بلس 1. البسط باين شي حاجه اللي كتكون او كاري كتكون بوزيتيف، هذا بوزيتيف وبلس 1 بوزيتيف، يعني البسط بوزيتيف والمقام بوزيتيف. راه هادشي كامل بوزيتيف. غنقول كار وغنجيستيفي بهاد الطريقه هادي. كار اكس بلس 1 بوزيتيف اي بالنسبة ل x au carré plus 1 حتى هو بوزيتيف. المقام ندير ستريكت مزيان. دونك شنو بينت انا دابا؟ بينت بان f ديال x موان 1 كيفاش دايرة؟ بوزيتيف، بمعنى سيتادير وهادشي كالكو سوا x appartenant à R، سيتادير f دو x كيفاش بينتها؟ f دو x كبر من موان 1. وإلا هاد موان هادي رجعتها جا أخرى كبر من موان 1. وإلا كانت f دو x كبر من موان 1 غنقول دونك f est minoré par moins 1. f est minoré par هاد العدد هذا اللي هو موان 1. لقيت f دو x كبر من موان 1، هذا هو المعنى ديال minoré. دوزيام اكزومبل عندنا f دو x هي هادي. حاولت ناخد نفس لي زيكزومبل المرة اللي فاتت. هنا بعدا واحد السؤال قالك في الاخر كاع، قالك تخوازيام كيسيون قالك هنا ديدوير كو f est borné. كنا ديجا المرة اللي فاتت بينا بأن هاد f دو x بيناها أكبر من 1. دونك في لا ديديكسيون شنو غنديرو؟ في لا ديديكسيون شنو غنديرو؟ اون اف دو اكس بيناها المره اللي فاتت بانها صغار من 1. ودابا شنو بيناها؟ دابا شنو بيناها؟ بيناها اف دو اكس كبر من موان 1. دونك اف دو اكس غتكون ما بين 1 و موان 1، وهذا هو المعنى ديال بورني. دونك كنقول اف اي بورني. شنو المعنى ديال بورني؟ بورني هي اللي كتمحصره ما بين جوج اعداد. بحال مثلا دابا هنا اف دو اكس محصوره ما بين ناقص 1 و 1، كنقول راها بورني. كنقول اف راها بورني. مزيان. ندوزو هنا ندوزو مثال اخر. الا شفنا هاد المثال هذا، المثال الثاني قالك مونطري كو دابا عطانا اف دو اكس هي هادي. اف دو اكس هي اكس او كاري على اكس على بوسونس 4 بلس 1. قالك مينوري باغ 0. شنو معنات مينوري باغ 0؟ يعني اف دو اكس كبر من 0. يسوفي نبين دابا اف دو اكس راه كبر من 0. قلنا مينوري باغ 0 هي اف دو اكس كبر من 0. هذه ملاحظه بسيطه بان البسط كيفاش داير؟ بوزيتيف، يعني كبر من 0. المقام اكس أس 4 بوزيتيف زائد 1 بوزيتيف ستريكت، المقام تا هو كبر من 0، يعني كلشي كبر من 0. الوغ غادي ديرها غير بلونكادرومون بهاد الطريقه هادي. اون اكس او كاري سوبيريور ا 0 et x à puissance 4 supérieur à 0. Donc غادي يكون x au carré supérieur à 0 وهنا x à puissance 4 إلى زدت 1 supérieur strict 0. Donc x au carré على x à la puissance 4 plus 1 يكون supérieur ou égal 0.
سيتادير وهذه راه هي اف دو اكس، سيتادير اف دو اكس راه كبر من أو يساوي زيرو. دونك إلا لقينا اف كبر من زيرو كتعني اف اي مينوغي باغ زيرو. رجعو لهاد السؤال هذا، قال لك عاوتاني تا دوزيام كا تا هو نديرو نمونطخيو بأن راها بوغني. شنو غنديرو الجواب ديالنا؟ قلنا المرة اللي فاتت كنا بينا اف دو اكس بيناها صغار من ان دومي، ودابا بينا اف دو اكس بأنها كبر من زيرو. شنو غادي نقول؟ غنقول دونك اف دو اكس محصورة ما بين ان دومي و زيرو، وهذا هو المعنى ديال بوغني. دونك اف اي بوغني، هذا هو ملي كيقول لك بوغني كتفكر ماجوري، كتخدم ديك ماجوري اللي لقيتي ومينوغي. ملي كيكون السؤال مونطري كاين مينوغي وماجوري كيكون متبوع بوغني، راه لقينا اف ماجوري ومينوغي دونك راها بوغني. دوزو للتخوازيام اكزومبل. تخوازيام اكزومبل شنو عندي اف دو اكس هي هادي اف دو اكس. تقريبا انا خديت حاول ناخد بحال لي زيكزومبل المره اللي فاتت باش نشدو بعدا مزيان شنو هاد مينوغي. اف دو اكس مينوغي هنا باغ ان مي تيغالا موان تيغالا 3. شنو قلنا كنديرو لا ديفيرونس. اون ا اف دو اكس موان 3 وكنحسبو هادشي شحال. اف دو اكس هي 2 اكس او كاري بلس 4 اكس بلس 5 موان 3. شحال عطيني هادي؟ عطيني 2 اكس او كاري بلس 4 اكس 5 اكس موان 3 هي بلس 2. نعمل هنا ب 2 غتبقى لي اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 1. شنو عطيني في الاخر؟ هي 2 وهنا تبقى لي اكس بلس 1 لو تو او كاري. هادشي كيفاش داير؟ هادشي بوزيتيف. الا كانت بوزيتيف شنو قلنا؟ الا كانت بوزيتيف كيكون الا كان هادشي هذا بوزيتيف، هذا ديفيرونس بوزيتيف، دونك شنو كنديرو؟ يعني اف دو اكس راه موان 3 راها بوزيتيف. الا كانت اف دو اكس موان 3 بوزيتيف كاين اف دو اكس فالون 3 غنقولوها. دونك اف دو اكس موان 3 بوزيتيف، حيت حسبنا هاد الفرق ولقينا بوزيتيف. اصلا في مينوغي قلنا دائما خاصنا نلقاو بوزيتيف. دونك اف دو اكس موان 3 بوزيتيف. دونك وهاد السوسي كيل كو سوا اكس ابارتونون لو دومين، الدومين هو ار. دونك اف دو اكس سوبيريور ا 3. الا كانت اف دو اكس سوبيريور ا 3 كيل كو سوا اكس ابارتونون ا ار، شنو كنقول دونك اف اي مينوري باغ 3. مزيان. دونك اف اي مينوري باغ 3. هذا هو المثال ديالنا الثالث. دابا ندوزو troisième quatrième exemple. quatrième exemple قال لك اف دو اكس هي هادي x بلس 1 على x او كاري بلس x بلس 1. ديجا حتى هي دارت، و ام هي موان 1 سور 3. خصنا نبينوها مينوغي باغ موان 1 سور 3، يعني خصنا نبينو اف دو اكس باغ موان 1 سور 3. شنو غنديرو لا ديفيرونس. اون اف ديال x موان 1 سور 3. نشوفو شحال هادي هي x بلس 1 على x او كاري بلس x بلس 1 موان 1 عطينا بلس 1 سور 3. نوحدو المقامات ماشي نحسبو هادشي، عطينا 3x هنا بلس 1 نضربو 3 في هادشي بلس 1 نضربو في هادشي كامل. عارفين طريقة توحيد المقام، كنضربو هذا في هذا زائد هذا في هذا على المقام في المقام. نشرو الفوق، دونك عطينا 3 بلس x او كاري بلس x بلس 1. من تحت عطينا 3 فاكتور x او كاري بلس x بلس 1 تساوي x او كاري بلس 3x بلس x هي 4x بلس 3 بلس 1 هي 4. شنو عطينا هنا؟ 3 فاكتور x او كاري بلس x بلس 1. وهادي باينه عاوتاني ايدونتيتي الفوق. دونك قلنا غالبا كيكون عندنا دي زيدونتيتي في روماركا. هادي هي x بلس 2 لو تو او كاري على 3، وخصوصا هادو اللي x بلس 2 لو تو او كاري x موان 1 لو تو او كاري x بلس 1 لو تو او كاري هادو يتخدموا، و x موان 2 لو تو او كاري تا هما يتخدموا يكونوا محفوظين. وهنا x او كاري بلس x بلس 1. دابا شنو كنلاحظوا بالنسبه للباص راه باين بوزيتيف، وبالنسبه للمقام راه درنا هذا ما باينش، ولكن راه درنا في ليكزامبل الفيديو اللي قبل في ماجوري درنا لو سين ديال هذا ديال x او كاري بلس x بلس 1. درنا طابلو دو سين، درنا دلتا طابلو دو سين، لقينا توجور بوزيتيف. الا كان هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف غيكون كلشي بوزيتيف. 3 راه بوزيتيف. نقول كار x بلس 2 لو تو او كاري اي عدد او كاري ولا اس 4 ولا اس 6 ولا الا كان اس زوجي كيكون بوزيتيف. وهنا ولكن هذا
positif d'après نقول مثلا d'après l'exemple اللي كنت خدمت في الاول. المهم بقاو عاقلين على هاد النقطه هادي. الا كنت خدمتو في الكونترول ولا كان عندي شي تمرين غنقول الرقم ديال السؤال. دابا ندوزو ليكزامبل اللي من بعد ليكزامبل 5. ليكزامبل 5 عندنا اف دو اكس ولا باقي ما ساليناش باغون. هنا قلنا اف دو اكس ناقص ناقص واحد لقيتها بوزيتيف. شنو غنقول دونك قلنا لقينا اف ديال اكس موان 1 sur 3 لقيتها بوزيتيف. دونك f de x لقيتها supérieur moins 1 sur 3 et ceci quel que soit x appartenant à R. دائما نبقى نكتب الكونتيفيكاتور في الاخر ما ننساش. دونك f est minoré الا لقينا f de x بار moins 1 sur 3 كنقول f est minoré باش minoré par هاد العدد هذا par moins 1 sur 3. f est minoré par moins 1 sur 3. مزيان. cinquième exemple عندي f de x هي هادي racine x au carré plus 1 moins 3. Je vais montrer que f est minoré par moins 2. هنا المثال ساهل حتى هو ملي كيكون racine شي حاجه بحال هكا بغينا نديرو لا ديفيرونس مزيان مبغيناش نديرو نخليوها هكا صافي حتى هي مزيان. on a alors minoré par moins 3. لاحظوا واحد الملاحظه بان on a ولا هنا باردون هنا moins 3 ماشي moins 2 هنا moins 3. دونك شنو غنلاحظوا بان الغاسين توجور quel que soit x هذاك toujours positif quel que soit x appartenant à R. دائما الغاسين بوزيتيف. ونقصوا 3 donc racine ديال x au carré plus 1 moins 3 يكون supérieur شحال moins 3 يعني f de x supérieur شحال moins 3. إلا كانت f de x supérieur moins 3 نقول f est minoré donc f est minoré par moins 3. يعني لاحظتوا في هذا المثال هذا درت غير لونكادرومون واعتمدت على واحد الملاحظه بسيطه ديال غاسين توجور كيكون بوزيتيف. هذا نديرها دائما اصلا غاسين توجور كيكون بوزيتيف. ودابا لو ديرني اكزامبل عندنا f de x هي هذه f de x هي x au carré plus cx plus 3 و m عندي هي moins 6. نفس الشيء هنا نديرو لا ديفيرونس on a f de x الا درنا moins 6 غطيني هي x au carré plus cx plus 3 moins 3 اللي هي plus 6 وغتعطينا x au carré plus cx plus 9 وهذه هي x plus 3 le tout au carré. هذه حتى هي encore une autre fois identité remarquable وهذه بوزيتيف. دونك غادي نقول f ديال x moins 6 بوزيتيف وغادي نقول دونك f ديال x supérieur moins 6 درت هذا ديفيرونس حسبتها تعطيني بوزيتيف. دونك f de x moins 6 راه بوزيتيف يعني f de x moins 6. ملي كنوصل لهادي هذه النقطة مهمة اللي خصنا نبقى عاقل عليها نقول دونك f est minoré par moins 6 minoré par moins 6. Donc merci pour votre attention.